السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة إدران العامة. كنتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم إن شاء الله جبت لكم وصفة لعلاج الكحة أو السعال. هي في الحقيقة هذه الوصفة ديال الدكتور محمد الفايد، جربتها ولقيت بها النتيجة وبغيت نشاركها معكم إن شاء الله. هي كنحتاج لها غير جوج ديال المكونات. المكون الأول كما كتشوفوا هنايا عندي زيت الزيتون، جوج معالق ديال زيت الزيتون، وكان عندي نيه 4 ديال الدروسه ديال الثومه متوسطين، حكيتهم حكاكه رقيقه بزاف، حكيتهم هكا مزيان كما كتشوفوا. كناخذ جوج معالق كبار ديال زيت الزيتون، كندير فيها الدريسات ديال الثومه محكوكين، وكنحاول نخلطهم هكا بحال نخلطهم مزيان، يبقاو لي في هاد الزيت واحد المده اللي خصهم انه يبقاو في هاد الزيت اكثر من 5 سوايع حتى 6 سوايع، اولا انني نصايبها هاد الوصفه هادي في الصباح ونستعملها في الليل، وكنخليها في هاد الزيت هادي حتى كتجلس هاد المده اللي قلت لكم تقريبا 6 سوايع حتى النهار كامل. وكنجيب الصفايه وكنصفيها. ما كتعرفوا الفوائد ديال زيت الزيتون هي كثيره، وحتى الثومه فيها انتيبيوتيك وكتعالج بزاف ديال الامراض. كنصفيها ضروري ان الثومه انها تكون محكوكه رقيقه بزاف. انا حكيتها بالحكاكه اللي لقى انه يطحنها كان افضل باش تطلق هذوك المنافع ديالها وتجلس في زيت الزيتون، لان الدكتور محمد الفايد كيأكد ان الثومه خصها تجلس في زيت الزيتون واحد المده طويله، المهم اليوم كامل كاع، المهم اكثر من 5 سوايع كاع، اليوم كامل كان احسن. وكنصفيوها وكنحصلوا على هاد الزيت هادي ديال الثومه، وملي كنبغيو نعسو كناخذوا معلقه، وملي اخر حاجه كنديروها وكندخلوا في الفراش. وعافاكم الله وان شاء الله، وكنتمنى انكم تكونوا بصحه جيده وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. ولاول مره كيدخل القناه ديالي يشترك في القناه بالضغط على زر ابوني اللي كاين اسفل الفيديو، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد ديالي ان شاء الله. ودمتم في رعايه الله والى اللقاء.